عليكم الاخوان. الفيديو الثاني بالنسبة للمطابقه ديال البندقيات ال semi-automatique. كما كتشوفوا فرتكناها، حليناها دوا l'axe. les pièces اللي كيجيونا معاهم هما هادو الاخوان، les cales، كيتسماو les cales. كتجينا d'origine بهاد les pièces هادي اللي كتشوفوا C 60، عقلي عليها، وكتمشي مع هاد ال cale مكتوبة فيها C 60 باش ما تخربقوش فيهم النماري. وهاد النماري هادو غنشرحهم لكم الاخوان. والثانية C 65 وكتكون فيها C 50، كتمشي مع الجلدة ديالها باش تفهموا باللغة العربية. الفرق اللي غادي يكونوا الاخوان، الا حطينا هادي فوق من هادي تيبان لك الثقبه مختلفه. شتي الاخوان، هادي ملي كدير، الا درتي ركبتي هادي في la crosse غادي تهبط ليك اليد هادي. مثلا تخيلوا معايا، الا درتي C 65 كتهبط لك la crosse شوية لتحت، الا درتي C 60 اللي وريتكم قبيلة كتطلع لك شوية la crosse على حسب الثقب اللي فيها. الا كانت ثقبه الفوق كتهبط la crosse، ثقبه لتحت كتطلع لكم la crosse، تجيكم ساهله. والفيديو الثالث ان شاء الله نشرح لكم كيفاش كتمونطيهم، وغادي نهضروا ان شاء الله على الرش كيضرب الفوق والتحت في فيديو واحد اخر ان شاء الله ملي يكون عندنا شي وقت. يلا الاخوان نخليكم مع المونتاج، تبارك الله عليكم.